يا ميسر على ارضك، فوتوا انت وياها لجوا احسن ما طربع الدنيا فوقاني. شوفي خير، شفتكم بمعتز وين اخذينه؟ لوين يعني؟ على بيت خالته على التحقيق. امال هيك تاخذه ولا بنصاص الليالي؟ لكن انت على كيفك وكيفه؟ هيك كان اخذوا معتز. اي والله يا سيد مامون. بسيطة يا ابو حاتم بسيطة، هلا بحكي لك مع المفوضية وبشوف لك شو الحكاية. يعني ليش معتز دونا عن كل الناس؟ الشاب عريس لساته، بس مشان يقهروه قهر. بسيطة بسيطة، دقيقة شوي. غريبة، ما حدا عم يرد.